الكعبة المشرفة المكان اللي أخد حب وقلوب المسلمين جميعا من شرق الدنيا لغربها ومن شمالها لجنوبها. هي أول بيت وضع للناس في الأرض وقبلة للمصليين وشعار الدين. الكعبة كانت وما زالت منارة الإسلام. خدمتها والحفاظ عليها من عوادي الزمن وتقلباته ما كانتش بس هدف، دي كانت وسيلة للتقرب من ربنا سبحانه وتعالى. وعشان كده صناعة كسوة تحميها وتحافظ عليها وتزيد من جمالها كانت سباق بين ملوك وحكام كتير على مر العصور. صحيح كسوة الكعبة تاريخها أقدم من التاريخ الهجري والرسالة النبوية لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، لكن صدى عظمتها ساد وانتشر من بعد الفتوحات الإسلامية، وبالتالي كل البلاد اللي دخلت تحت راية الحكم الإسلامي من أول القرن السابع الميلادي بقت بتتنافس على شرف صناعة كسوة الكعبة. وإحنا النهاردة مش جايين نتكلم عن تفاصيل الصناعة دي وبداية ظهورها على قد ما جايين نتكلم عن دور مصر العظيم في صناعتها وتطورها اللي يعتبر جزء مهم مشرف في تاريخنا من بداية العصر الإسلامي لحد العصر الحديث. البداية الحقيقية لمصر في صناعة كسوة الكعبة المشرفة كان متزامن مع فتح عمرو بن العاص لمصر سنة 641 ميلاديا. وقتها أمروا الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه بجلب كسوة الكعبة من مصر، وده لأن مصر كانت مشهورة جدا بنسيجها المميز المغزول بأيادي المصريين اللي وارثين الفن ده من أجدادنا القدماء المعروفين بشطارتهم في مجال النسيج من أقدم العصور. وبالمناسبة النسيج المصري وقتها كان اسمه النسيج القباتي، وده نسبة لكلمة قبطي المقصود بيها المواطن اللي عايش على أرض مصر بصرف النظر عن دينه أو عرقه. وكلمة قبطي هي تحريف لكلمة جبت، يعني مصر باللسان اليوناني الروماني، لأن العرب مع دخولهم مصر ما عرفوش ينطقوا اسم مصر بنفس طريقة نطق أهلها، فتحرفت كلمة جبت لقبط. وفضلت فترة طويلة كسوة الكعبة تتغزل في مصر على إيد أمهر الصناع المصريين من النسيج القباتي. ومن بعد تولي معاوية ابن أبي سفيان الخلافة الإسلامية سنة 661 ميلاديا وتأسيسه للدولة الأموية ونقل العاصمة لدمشق، اتنقلت معاها شرف صناعة كسوة الكعبة للشام. ومن بعدها فضلت المسؤولية في الصناعة العظيمة دي تتنقل وتتغير من مكان للتاني زي اليمن والشام والعراق، ومع كل مكان مختلف كانت الكسوة بتتغير ألوانها ما بين الأحمر والأخضر والأبيض، وبين كل فترة وفترة ترجع تاني لمصر. ومن أهم المراكز اللي اتشرفت بصناعتها مكان في صعيد مصر معروف دلوقتي باسم تونة الجبل في محافظة المنيا. ومن أكتر الدول اللي كانت حريصة كل الحرص ان كسوة الكعبة تخرج من مصر كان في عهد الدولة الفاطمية. وقتها كسوة الكعبة كانت باللون الابيض. ومن بعد الفاطميين يحكم مصر المماليك اللي اهتمامهم بصناعة الكسوة زاد وفاق اي عصر واي دولة تانية، لدرجة وصلت للحروب لو حسوا ان اي حد تاني ممكن ياخد منهم شرف صناعة الكسوة. وسنة 1240 ميلاديا تحديدا في عهد الملك الصالح نجم الدين ايوب وزوجته شجرة الدر، اللي مش بس اهتمت بصناعة كسوة الكعبة جوه مصر، هي كمان عملت حالة مختلفة لما قررت ان الكسوة تخرج من مصر للحجاز وسط موكب عظيم ومهيب اسمه موكب المحمل، اللي بمرور الوقت اتحول لعيد سنوي اسمه خروج موكب المحمل في صحبة عدد كبير من الخيول ودق الطبول وتزيين شوارع القاهرة والمهللين. والمحمل هو عبارة عن هودج خشبي بشكل هرمي بيتغطى بنسيج احمر او اخضر ومتزين بكتابات وايات قرآنية مطرزة بخيوط ذهبية، ومن الزوايا الاربعة قمم فضية مطلية بالذهب. والموكب كله كان بيشرف عليه امير اسمه امير الحج، وبيطوف شوارع القاهرة قبل الخروج لمكة المكرمة حوالي 3 أيام وممكن أكتر، واستحب وفرحة الحجاج المصريين اللي خارجين لموسم الحج. وبيرجع المحمل على مصر شايل الكسوة القديمة، وكانوا في أغلب الأوقات بيقسموها القطع وتتوزع على الأمراء والأعيان عشان يتباركوا بيها. ويمشي الزمن مئات السنين وتفضل مصر متمسكة بشرف صناعة كسوة الكعبة وفرحة المحمل من جيل لجيل، وعشانها تتبني مدارس في مصر في أماكن مختلفة زي مدينة تانس وتونة وشطا، وكان آخرهم المدرسة اللي أنشأها محمد علي سنة 1818 في حي الخرنفش في الجمالية، الحي اللي لسه سكانه لحد النهاردة فخورين بحيهم اللي نال شرف صناعة الكسوة لعشرات السنين. وفي سنة 1963 كان آخر محمل شايل كسوة الكعبة خرج من مصر في عهد الرئيس الراحل جمال عبد الناصر، ورجع قبل وصوله للأراضي السعودية بسبب خلافات سياسية. وهنا في المتحف القومي للحضارة المصرية ووسط سحر الماضي وعظمة أجدادنا على مر الزمان هنشوف آخر كسوة مغزولة للكعبة المشرفة على أرض مصر وبأيادي مصرية وبنسيج مصري، عشان تيجي بصمتنا الثقافية واضحة وضوح الشمس على إن الأرض اللي كانت منبع للحضارات شاركت بكل فخر وبحب في صناعة كسوة أعظم إرث وأثر ديني وبشري على وجه الأرض. واستنونا يوم الخميس الجاي على كايرو تايم علشان نعرف حكاية جديدة من حكايات مقتنيات الحضارة الإسلامية الموجودة في المتحف القومي للحضارة المصرية.